ابل غيرت استراتيجيتها هالسنه، ويمكن السنه الجايه كمان تغيرها اكثر. وبالتاكيد لو تكلمنا على شركه سامسونج قاعدين يضبطوا امورهم بالمعالجات وشراكه مع شركه صينيه، فخلينا نشوف اخر الاخبار التقنيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء بجوجل، واللي غيروا بعض السياسات على تطبيق فوتوز الجديد حقهم. طبعا فوتوز موجود من زمان، ولكن تطبيق فوتوز أخذ إعادة تطوير بشكل جدا رايق، مما أتاح إمكانيات التحرير من نفس التطبيق، وأيضا نقدر نقول إعدادات متقدمة أكثر. الشيء الجدير بالذكر أنه جوجل غيرت سياسة تخزين الملفات المفتوحة اللي كانت عندهم أول، فكانوا يقولوا خزنوا قد ما تبوا ملفات عندنا في جوجل فوتوز بدون أي حساب، فبالتالي نسخة مخففة من الصورة عندكم على الجهاز ونسخة بحجمها الكامل موجودة عندنا على الكلاود على السحابة. هالأمر هذا تغير وصار إنه لا، ابتداء من السنة الجاية حيكون في أمر مختلف، حيكون في اشتراك شهري، حيكون أيضا الاشتراك الشهري هذا له وضوح عندنا في المنطقة كيف بيكون، بالإضافة إلى بعض التحديثات من ناحية سياسة الاستخدام. ولكن هنا لازم أطمن الكل بأنه كل الصور اللي تم تخزينها قبل نهاية السنة أمورها طيبة وما حد تخضع على نفس السياسات الجديدة. وبرضو بعطيكم تحديث لأنه في وتيرات تغيير كثيرة قاعدة تصير على هالموضوع. ون بلس 9 قاعد يقرب بشكل أكبر، وزي ما لمحت في الحلقة الماضية أنه يشبه الجالكسيز، نعم قاعد يشبه النوتس أيضا لما شفناه من الجهة الخلفية، وشفنا طريقة التصميم اللي موجود منه نسختين لنفس ون بلس. بنتكلم على ون بلس 9، هذا الجهاز الجديد اللي بيجي أيضا مبكرا، بحكم أنه السنة الجاية بيكون فيها ترددات وتغييرات كثيرة. زي ما شفتوا في عنوان الحلقة، حتى أبل سياستها بتتغير السنة الجاية، مو تتغير، بتمتد من التغير اللي صار هذه السنة. والايفون الجديد الايفون 12 ميني وصل، فوش ودكم معلومات عنه اكتبوا لي اياها في وصف الحلقة. وبالتأكيد ايضا المحفظة الجديدة حقتهم الماج سيف اللي من الجلد الطبيعي. غريبة شركة تحب البيئة وتجيب محافظ بالجلد الطبيعي، ما ادري. وعلى سيرة ابل، الاي او اس 14.3 بنسخة البيتا بين لنا ايقونة السماعات اللي متوقع تصدر قريبا من ابل. قريبا يعني يا نهاية شهر ديسمبر يا بداية السنة الجاية. سماعات تكون مو نفس الايربودز، بل انها تكون فوق الاذن، وبالتالي ابل تقدر تدخل على قطاع جديد من السماعات اللي تحت مسماها بالكامل، وما يكون تحت قطاع ثانوي لها زي بيتس. وهذا الامر اللي قاعدة تسعى فيه ابل بشكل جدا كبير. وما دام قاعد اسولف عن ابل، بخلص موضوع تغيرات حق السنة الجاية. الحين ابل السنة هذه لأول مرة عطتنا 5 جوالات في سنة واحدة. عطتنا الايفون 12، 12 برو، 12 ميني، و12 برو ماكس، وايضا الايفون اس اي بجيله الثاني. المتوقع انه السنة الجاية يكون في ايضا ايفون سادس، فيكون في 6 ايفونات يتم طرحها عام 2021. المسرب الشهير مينغ تشي كو، اللي عرف بانه يعطي كثير اخبار مستقبليه عن ابل وتيجي دائما صح، قال انه حيكون في ايفون اس اي جديد بلس العام القادم. وايضا جاء بعض الاخبار عن معلومات الايفونات ال13 السلسله الجديده من ابل، وقال انه اكيد بتحصل على المعالجات الجديده اللي هي الاي 15 بايونيك. وايضا وضح انه حيكون في نفس النماذج الاربعه الاساسيه، فالايفون 13، 13 برو، 13 برو ماكس، و13 ميني. لحظه، انتم قاعدين تفكروا معي انه ما امداهم يطلعوا في السوق ولسه نتكلم على الجايات؟ نعم، بل انه في تقنية جديدة بتستخدمها ابل لأول مرة في اجهزتهم، ونتكلم على البطاريات اللينة، السوفت باتريز. البطاريات اللينة تعطي كفاءة حجم اكبر للكفاءة حقة البطارية، وتاخذ مساحة اقل داخليا في الجهاز، مما يعني انه يمكن يكون في تطور على القطع الاخرى، او قلة في وزن الجهاز القادم، تخفيف في وزن الجهاز الجاي. ايضا وضح انه البرو والبرو ماكس بيحصلوا على اعرض عدسة في تاريخ الايفونات من ناحية الكاميرا الخلفية. ووضح انه الاس اي الجديد البلس بيكون بشاشة ال6 انش، وكثير تسريبات قاعدة تطلع. رغم كثرة المعلومات اللي تطلع منه كونه مسرب معروف وشهير، بل ايضا تحس انه دائما الاشياء الاكيدة ينسبوها له، رغم انه المهم اتكلم على الايفونات القادمه. تشكل كمان لعبه مختلفه من ابل. احنا شفنا انه هالسنه طلعوا 5 اجهزه، والسنه الجايه اذا طلعوا 6 اجهزه، يعني بالفعل هم قاعدين يحاولوا يكثفوا اصدار اجهزه ويصيروا نفس الشركات الباقيه اللي موجوده في العالم، يوصلوا لشريحه اكبر من المستخدمين. صح الايفونات نشوفها جدا غاليه، اسعار 3000 4000 ريال وفوق، اللي هي $800 وفوق، بس برضو نتكلم على لما يطرحوا الاس اي بنسخ جديده باحجام البلس والحجم العادي، نعرف انهم كمان الفئة المتوسطة يبغوا ينافسوا فيها. وما ننكر انه سياسات ابل الاولى كانت بانهم يعطوا مجموعة من الاجهزة القديمة والحالية
هذه الأجهزة تشكل الأسعار من أقل شيء إلى أعلى شيء، وبالتالي كأنهم يعطوا إنه ترى هذا البوكيه اللي نعطيه للناس بدل ما كل سنة يصدروا 3 أو 4 أجهزة من نفس الصياغة. أبل نفسها تغيرت وصارت تنتج أجهزة بكثافة عالية زيها زي العالم. واروح لسامسونج واقول خبرين. اولها انه معالج 1080 SoC تم اعلانه بشكل رسمي بقدرات جدا عاليه، دعم لكاميرات الى 200 ميجا بكسل، ايضا دعم معالجه الفيديوهات وتحرير الفيديوهات على الجهاز، فيديوهات من نوع HDR10 بلس، وايضا قدرات معالجه جدا كبيره، ذكاء اصطناعي مدمج في نفس المعالج. ايضا الفكره انه سامسونج تطرح معالجات زيها زي انتل وكوالكوم، هالمعالجات يكون فيها مثلا 40 قدره خارقه، اللي ياخذ هالمعالج ويحطه على جهازه يقدر ياخذ من القدرات الخارقة 10 والباقيات يقلل فيهم براحته، وبالتالي ينتج الجهاز اللي يبغاه هذا المصنع. وسامسونج ايضا اعلنت عن شراكه بينها وبين فيفو، واضح انه فيفو بتكون اول الشركات اللي بتحصل على هالمعالج وتتبناه في اجهزتها بشكل رسمي. اغلفه الحمايه للاس 21 وال 21 بلس تبين لنا انه في فرق ما بين احجام هذه الشاشات. الرتم الطولي اللي يغلب على جهاز الاس 20 او غلب عليه في الاس 20 حيكون بالاس 21 يغلب عليه، وايضا حيعطي عرض لنفس الجهاز. في فرق ما بين الشاشتين وملاحظين الصوره كيف تبين لكم انه حيكون في فرق واقعي، ومتوقعين هذه الاجهزه يتم اعلانها رسمي من سامسونج بدايه 2021. في تسابق كبير منهم انهم يعلنوا جديد الاجهزه قبل الكل بدايه السنه. في بعض الناس نشروا فيديوهات لفولفو يقولوا انه هذه اختبارات جدا قويه لفولفو تبين لكم متانه الشركه والشيء اللي هم قاعدين يسووه عشان يبينوا الامان فيها، ولكن في الحقيقه الاختبارات اللي بانت لفولفو اللي امتدت ل10 سيارات، كل سياره يطيحوها من حوالي 30 متر طايحه كذا قاطعه على وجهها في الارض. هذه كانت تعاون ما بينهم وبين الجهات حقه الانقاذ على اساس انهم يسووا تدريب ويساندوا في عمليات التدريب لانقاذ الناس من هذه السيارات، وتدريب نفس مختصين الانقاذ على كيفيه التجاوب مع السياره بالمعادن الجديده اللي قاعده تصنع اخر 10 سنوات بالحوادث اللي تعتبر اقوى نوع حوادث. فهذا النوع من الحوادث يشكل حادث سقوط او ايضا تصادم بسرعه جدا عاليه على هاي واي على سبيل المثال. فالامر يبين لنا قدره التعاون ما بين فولفو في السعي لتدريب جهات الامان، وليس انه فولفو قاعده تختبر سياراتهم في هالتجربه. فولفو سبق وسوت تجارب جدا كثيره مشابهه لها تبين لنا كفاءه السيارات، بس مو هذه ما ضبطت معاكم اللي قاعدين يعطوا الاخبار. واكيد اقول نهايه الاخبار وكل الاخبار سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم على خير باذن واحد احد. ولا تنسوا الفيديوهات اللي طلعت الاسبوع الماضي كانت جدا كثيره على القناه، والحين انصحكم تروحوا لواحد فيهم معلومات عن البلاي ستيشن 5، اشياء كثير الناس ما تعرفها، وبالتالي سواء مهتم او غير مهتم في البلاي ستيشن 5 اعرفوا انه هالمعلومات كثير منها موجوده في عالم التقنيه ضروري نعرفها.